عليكم متابعيني الاعزاء، كي راكم؟ لاباس بخير؟ الحمد لله يا ربي. نتمنى تكونوا بخير بصحه جيده ان شاء الله. اليوم في الفيديو نتاع اليوم باغي نشوفوا مع بعض موضوع قد ما هو سهل، قد ما هو ماشي صعيب، ما نقولوش صعيب ولكن فقط قليل من التركيز. هذا الموضوع فكرني به الاخ، عندي اخ وزميل الاخ يوسف، موجه له تحياتي. قال لي مدام ما هو الفرق بين اتاشمون و سيتوياسيون؟ اذا كما راكم تشوفوا اتاشمون سيتوياسيون موضوع سهل جدا كما قلت لكم، قليل من التركيز. نشوفوا مع بعض ما هو الفرق بين اتاشمون سيتوياسيون. نبدو بلاتاشمون. اذا لاتاشمون هي الميتري يديره الميترور شاك موا، اي كل شهر، باش يخدم ويوجد لا سيتوياسيون نتاعه. اذا باش المؤسسه تخلص الاعمال اللي قامت بانجازها تقوم بما يسمى ب اتاشمون. تدفع هذه لاتاشمون، اي المؤسسه تدفع هذه لاتاشمون للبيرو ديتود والماد دوفراج يفيريفو كي سنيوها له وتكون ابروفي من عند لي دو بارتي اللي هو البيرو ديتود والماد دوفراج. المؤسسه هنا تخلص دراهمها تاع هذيك لا بيريود. ولكن السؤال يبقى مطروح، شكون اللي يخدم لاتاشمون؟ لاتاشمون يديرها بطبيعه الحال لو ميترور، يروح للشونتي نتاعه يحسب ويشوف الاعمال تاع هذاك الشهر ولا هذيك لا بيريود، هذيك المده. يبغي يحسب بالبلان ولا الاوتوكاد ويروح سور شونتي يفيريفي الحساب تاعه، ولا يحسب ديريكتومون سور شونتي الكميات تاعه. وهذا نموذج على لاتاشمون. شوفوا معايا نموذج كما كنت تشوفوا هنا، هذا الطابلو تاع اتاشمون نيميرو 10 تاعي. تكتب البروجي، تكتب لونتربريز هنا اذا حبيت. لاتاشمون نيميرو كذا وراك واصل، لاتاشمون نيميرو 1 2 3. انا راني في لاتاشمون نيميرو 10. طابلو كيما هاك، نيميرو، ديزينياسيون دي سوفراج، unité, nombre, longueur, largeur, la hauteur, total partiel, à déduire. كاش حاجه تبغي اديدوير كيما لي زوفرتور ولا لي زوندوي. total définitif, observation، ملاحظه. اي ملاحظه تكتبها هنا باش الخطره الجايه تعقل عليها، ولا تبغي تقولها للبيرو ديتود ولا كاش حاجه. المهم هنا الملاحظه. باغ اكزومبل انا خدمت فورنيتور بوست دو بلانتر، مازال ما حسبتهاش. A18 هذا الكود تاع المارشي. A18 revêtement en carreau de granito pour en granit. granit هذه الجرانيت pour mur RDC وحده بالمتر كاري. درت لو نومبر والحساب longueur fois la hauteur total partiel. total partiel اللي نديرو هنا. اذا عندنا RDC premier étage deuxième étage façade principale كما راكم تشوفوا هنا. توتال بارسيال، توتال ديفينيتيف. في هذا التوتال ديفينيتيف لا يمت كاع هذا ار دي سي بروميير ايتاج دوزيام ايتاج والفاساد برينسيبال راهم كاع هنا في هذا التوتال ديفينيتيف. اذا هذه هي نموذج على اون اتاشمون كي تنخدم ولا الطابلو نتاعها كي داير. وما تنسوش متابعيني الاعزاء، نورمالمون في شاك اتاشمون تخدموا لها اون ريكاب. ها هي لا ريكاب. لا ريكاب تخدم كالاتي كذلك: ريكابيتولاسيون اتاشمون نيميرو 10 numéro, désignation des travaux, unité, quantité du marché ou le des avenants, quantité du marché plus et ses avenants, quantité précédente, quantité du mois, quantité totale exécutée. هذه la quantité تاع المارشي plus les avenants. هذه تاع هذه الكونتيتي بريسيدونت تاع لي زاتاشمون اللي فاتوا، لي زاتاشمون اللي فاتوا. هذه الكونتيتي تاع لو موا تاع هاد الخطره واش راك حاسب في هاد لو موا. كونتيتي توتال est égal كونتيتي بريسيدونت بلس كونتيتي دو موا. هنا تبغي دير en plus en moins، اي لي طرافو سوبليمونتير لي طرافو اون ديمونيسيون. باش كي تبغي تخدم لافلون تاعك تلقاها واجده، دير كيما هاك. انا عن نفسي ندير كيما هاك en plus
بلوس اون موان. نكبروهم شويه هادو. اذا اون بلوس اون موان هادو معناهم لي طرافو سوبليمونتير، لي طرافو اون ديمينيسيون. لي طرافو سوبليمونتير est égal la quantité totale moins la quantité تاع المارشي. ولا لي طرافو اون ديمينيسيون العكس، la quantité تاع المارشي moins la quantité précédente. ولا نبغوا نخرجوها بالموان est égal la quantité تاع التوتال ناقص لا كونتيتي تاع المارشي. هادو هنا لي كونتيتي راهم كيف كيف، ما عندناش دي طرافو اون بلوس. نشوفوا مثال على لي طرافو اون بلوس. هنا كاع لي طرافو راهم كيف كيف. مثلا هنا نديرو مثلا من عندنا في المارشي عندنا 1000 متر كاري وتوتال رياليزي 1500 متر كاري. اذا لي طرافو اون بلوس راها 500 متر كاري. ولا العكس في المارشي عندنا 1000 و اون رياليزي 900 متر كاري فقط. اذا هذه ما تجيش هنا، تندار هنا، تولي طرافو اون ديمينيسيون، لان الكميه المنجزه راها قليله على كميه المارشي ولا الارنو. هذه موا لا كونتيتي رياليزي. اذا عندنا اون ديمينيسيون 100 متر كاري. هذا فقط مثال، ما عندناش هذه لا كونتيتي في المارشي تاعي. هذا غير مثال بسيط درته لكم باش تعرفوا باش معناها الطرافو اون ديمينيسيون لي طرافو سوبليمونتير اون بلوس اون موان. اذا هذا نموذج على اون ريكابيتولاسيون تاع اتاشمون. نروحو نشوفو الان نموذج على لا سيتوياسيون. اما لا سيتوياسيون تختلف نوعا ما على لاتاشمون. الطابلو تاعها يكون كالاتي: نيميرو ديزينياسيون دي طرافو، هنا هادو لي زارتيكل تاع المارشي، unité, quantité précédente, quantité du marché et ses avenants, quantité précédente, quantité du mois, quantité totale. في لا سيتوياسيون نسحقوا البري يونيتير، في لاتاشمون ما نسحقوش كاع لي بري، نسحقوا فقط لي كونتيتي. اما في لا سيتوياسيون بالسيف نديرو لي بري يونيتير باش نجبدو لي مونطون. الوغ كي تجبدو هادو لي كونتيتي ديريكتومون ولا لابد نديرو لي مونطون منا، مونطون بريسيدون، montant du mois, montant cumulé. نفس الشيء، montant précédent est égal prix unitaire fois la quantité précédente. Montant du mois est égal le prix fois quantité du mois. Montant total est égal le prix fois quantité totale. اللي هي الكمول. وفي chaque lot نديرو له سو توتال تاعه، سو توتال تاع هذا اللو. Par exemple, l'eau terrassement, sous total تاعه، l'eau infra, sous total تاعه، terrassement, la superstructure, sous total تاعه، حتى نوصلوا l'eau peinture كذلك sous total تاعه، والتوتال جينيرال اون اور تاكس كذلك نجمعوا كاع لي سو توتال تاع هذوك لي لو، ومن بعد نديروا تي في ا والتوتال جينيرال اون تي تي سي. هذه هي لا سيتوياسيون. وكذلك في لا سيتوياسيون نسحقوا اون ريكاب جينيرال. هذا نموذج على اون ريكاب جينيرال، ريكابيتولاسيون جينيرال تاع سيتوياسيون. نديرو منا لي لو، مونطون بريسيدونت، مونطون دو موا، مونطون كومولي، ونجبدو هادو نجيبوهم من هذا الديكونت اللي كنا خادمينه تاع لا سيتوياسيون. من هذا الديكونت نخدمو اون ريكاب. اذا كما كنتم تشوفوا متابعيني الاعزاء، الفرق بين اتاشمون وسيتوياسيون هي لي كونتيتي كاينه نشوفوا لي كونتيتي في لاتاشمون وفي لا سيتوياسيون، ولكن لي بري يونيتير نلقوهم فقط في لا سيتوياسيون باش نجبدوا لي مونطون، وبالتالي المؤسسه تخلص دراهمها. عندنا من شاك سيتوياسيون، من لا بروميير سيتوياسيون حتى لا ديرنيير سيتوياسيون. هذه هي موديل على اون سيتوياسيون. كما كنتم تشوفوا هنا متابعيني الاعزاء، هذه اتاشمون نيميرو 10 بدلها هنا.
نشوفوا داك الجرانيت سور مور اللي حسبناه مع بعض. ريفيتمون كارو دو جرانيت بور مور كيما راكم تشوفوا هنا. لا كونتيتي دو موا، ها هي كونتيتي دو موا تاع هذا الشهر اللي حسبتها، لقيت 36.49. نروحوا لاطاشمون نشوفوها. ها هي لاطاشمون تاعي ريفيتمون دو جرانيت بور مور، ها هي 36.49. نجو هنا في لاسوسياسيون ونحطوها 36.49. بين لا كونتيتي اللي قبلها 296.80. كونتيتي كومولي هذه تاع لو موا بلوس لا كونتيتي بريسيدونت، لقينا 333.29. ونشوفوا لا ريكاب تاع لاتاشمون. لا رانا دايرينها نيشان ولا لا؟ نروحوا لا ريكاب. هي ريكابيتولاسيون اتاشمون نيميرو 10. toujours revêtement de carreaux de granit pour mur. ها هي la quantité précédente اللي خلصت، la quantité du mois, la quantité cumulée. نجيبوا la quantité cumulée تاع la situation. إذن ها هي راها كيفها la quantité cumulée تاع la situation, la quantité cumulée تاع l'attachement. إذن conforme راهم نفس كيف. إذن كيما قلت لكم لاتاشمون اللي تكون لي كونتيتي تاع لاتاشمون اللي يكونوا كونفورم مع لي كونتيتي تاع لا سيتوياسيون. إذن متابعيني الأعزاء، هذا هو الفيديو تاع اليوم، كان حول ولا ما هو الفرق بين اتاشمون و سيتوياسيون دي طرافو. كيما قلت لكم الفرق فقط في بري اونيتير. في لاتاشمون نسحقوا نبينوا فيها غير لي كونتيتي، بينما في لا سيتوياسيون نسحقوا لي كونتيتي و البري اونيتير، وما نقدوش نخدموا اون سيتوياسيون بلا اتاشمون. اذا لاتاشمون لابد تخدم باش نخدموا لا سيتوياسيون تاعنا ولي كونتيتي تاع لا سيتوياسيون نجيبوهم من لاتاشمون نتاعنا اللي وجدناها. اذا هذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى الشرح يكون سهل وبسيط كما العاده والعوايد. اذا مع السلامه في الفيديو المقبل ان شاء الله.